المغرب سيستضيف نهائيات كأس إفريقيا في الأشهر القليلة المقبلة، وهذا أحد ملاعب المستضيفة لهذه التظاهرة الإفريقية اللي غادي تنظم في المغرب. هذا ملعب البريد، ملعب جديد اللي تبنى في ظرف قياسي كذلك، اللي غادي يكون استعدادا لكأس إفريقيا. كتلاحظوا معنا الأشغال جد متقدمة في هذا الملعب، ملعب البريد في العاصمة الرباط. والشكل الخارجي للملعب كتلاحظوا معنا أشغال متقدمة كما قلنا. وهذا من بين الملاعب اللي كاينة في الرباط، مجموعة من الملاعب من بينها ملعب مولاي عبد الله اللي تم تجديده هذا الملعب، وكذلك ملعب جديد ملعب الأولمبي العاصمة الرباط، فيها ملاعب كثيرة اللي غادي تكون غادي تستضيف هاد التظاهرة الإفريقية، بملاعب متعددة ومتنوعة وملاعب.